السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. خوتي، هاد النصيحة بالنسبة للناس الحراقه اللي طالعين تركيا. خوتي، باش طالعوا ضروري تكون عندهم carte internationale باش تعرفوا باش غتنفعكم. هاي عندي انا في صيربي وعندي carte internationale، شتوها؟ هاي انا غنديرها، اش تعرف كيفاش. هاي English، شو خوت، هاي password. ها نتوما باش تعرفوا راني carte شي غتنفعكم. غنديرو 40,000 دينار accept، ها باش تعرفوا. ها نتوما خوتي please wait، ها هما يخرجوا خوت. ما عنديش فلوس، يعني ما نقدرش نخرج. المهم هادي فيديو تستافدوا منه.